شمس، بعد الهزيمة ضد النادي الافريقي في الدربي، كيفاش كانت الجمعة بتاعكم هذه، surtout بقدوم مدرب جديد؟ معناها كنا تغششنا على الدربي وكنا جوارات الناس الكل حاسين مسؤولية. كي جا l'entraîneur عطا شحنة معنوية جديدة، معناها حتى الجوارات اللي ما تلعبش معناها ولات motivée وتحب تلعب وتحب تكور. معناها خلق الشحنة فينا وقال لنا راهو اللي باش تحق يلعب يلعب، وكنا عاوناه احنا في l'entraînement وكنا sérieux، حتى هو حسب الجوارات معناها تحب تخدم، تحب تعمل اكسيون. عملنا جمعة باهية، عملنا préparation باهية للماتش هذايا، وان شاء الله معناها نكونوا في المستوى، ان شاء الله نعملوا اكسيون باش نفرحوا الجمهور نتاعنا ان شاء الله. شمس، حسيناها كاسحة شوية ديسابر، انت زاد حسيتوا هكاك كاسح، معناها كيف l'entraînement صعيب شوية؟ بالطبيعة معناها les Européens الكل هكاك، surtout الفرنسيس، معناها يحبوا ال discipline، يحبوا الوقت لازم معناها. وهو قال لنا راهو معناها ال majorité نتاع الجوارات كوارجية ويلعبوا كرة مليح، معناها ناقص شوية discipline في الوقت واحد و discipline tactique. ان شاء الله نعاونوه نحن ونكونوا à la hauteur، وان شاء الله نعملوا معاه saison باهي ان شاء الله. منافس نهار الأحد، منافس خارج من كاس افريقيا، منافس عتيد، كيفاش تشوف المباراة، surtout بعد مباراة ضد منافس اخر عتيد، كيفاش تشوفوها المباراة هذه؟ ظهري احنا كي نبداو حاضرين معناها ما نخافوا من حتى جمعية، معناها نحترموا النادي الصفاقسي، معناها هو هاز Coupe d'Afrique وواحد، الناس الكل تعرف الترجي اقوى جمعية في تونس، باش نكون نبينوا ذاك sur terrain ان شاء الله. معناها ما نخافوش من لا صفاقس لا Coupe d'Afrique لا شيء، معناها احنا كي نبداو حاضرين وحاطين في قلوبنا ما يتخوفنا حتى جمعية. الغيابات المتعددة في صفوف النادي مش تأثر شوية على المردود الفريق، ولا حسب رأيك لا، مع الممرن الجديد والروح الجديدة حتى شيء ما نجم يوقف ترجي؟ ظهر لي طرح نتاع نهار الأحد معناها ما فيهوش حتى حسابات باش تقول باش نقائص، يلزم نغطيو النقائص الكل، واللي عنده معناها اللي عنده قليب باش يحطه، والناس الكل نعاونوا بعضنا، واللي الفراغ اللي باش يقعد في ال terrain باش نعوضوه نحن ال joueurs d'expérience ان شاء الله. رينا الرئيس النادي حاضر في التمارين الجمعة هذه، حكى معاكم، شنو قال لكم؟ معناها الرئيس موجوع من الخسارة، حب احنا الناس الكل نحبوا نعوضوا له بالماتش هذايا. C'est normal، معناها قلنا راهو انتوما ما تمسوش، معناها الدهك الكل عليه هو، معناها السبان الكل عليه هو، الناس الكل يلوموه هو. احنا باش نشرفوه ان شاء الله، وان شاء الله نعطيو maximum تاعنا ونرجعوا له قدره بين الناس ان شاء الله.